شوفي ليش هيك عم يتطلعوا فينا؟ بظن إنه ما حدا فيهم مبسوط. طلعي، ما حدا سألنا وين كنا بهالوقت. أكيد في شي غلط، أكيد في شي صاير بغيابي. ريتا أنت منيحة؟ إيه. بريتفي أنت هون؟ دورنا عليك بكل مكان. قبل ما تحكي أي شيء تاني بدي تقولي لي وين كنتوا كل هذا الوقت؟ طلعتوا لحتى تدوروا علي، بس انتوا اللي ضعتوا آخر شيء واستغليتوا هالفرصة هاي، مزبوط؟ بريتفي ما عم افهم، انت ليش هيك عم تحكي معي؟ نحن عن جد طلعنا كرمال ندور عليك. شو هالحكي الفاضي هاد؟ شو صار لك؟ أنا ما عم بفهم شو صاير. هيك؟ طلعي شيرلين، مو أنت اللي كنتي عم تدافعي عنه؟ أنت انتقدتني لأني ضربته، واحد بيحكي بهي الطريقة كيف لازم نتعامل معه؟ بريتفي ما حكى شي غلط. عن جد؟ أنا مو مستغرب من جوابك، ولهذا السبب ما بتعجبيني بالمرة. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.